اهلا وسهلا البنات، شخباركم؟ على خير، نتمنى تكونوا في احسن حال. مرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد في وصفه جديده. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نقدم لي بانكيك كيجيو رائعين وبساط في المقادير ديالهم، وحتى الطريقه ديالهم سهله ولذاذ البنات. بصراحه خاصكم تجربوهم الا تبعتوا الطريقه اللي غادي نوريكم وتبعتوا المراحل، راه غادي ينجحوا لكم 100% وصادقين. تحطوهم هكذا للضياف ديالكم، الكوتي، الوليدات ديالكم، الاعياد، المناسبات. المهم كيجيو هشاش. ها نتوما شتي كي تيجيو، نقطع لكم وما كيجيوش معجنين من الداخل. ها نتوما كيفاش كيجيو. وكيجيو منفوخين، شتي شحال رطبين كي تيجيو. نتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم. خليكم مع المقادير وفي نفس الوقت الطريقه، وهانتوما مع تتمه الفيديو. المقادير غادي نحتاجو عندنا 250 غرام ديال الدقيق راه مغربل، كاس الا ربع سنيده، جوج فاني، ساشي فاني، قبيصه د الملح، نخلطوا النواشف هما الاولين، عندنا هنايا جوج بيضات فارقين الصفر على الابيض، غادي نديرو الصفر هو الاول. انا راه بديت هنا مباشره مع المقادير وفي نفس الوقت الطريقه. كاس ديال الحليب بعبار كاس العنبه، نخلطو كيجيو هاد لي بانكيك كيجيو رائعين البنات. بهاد الطريقه هذه اللي كنفرقوا الصفر د البيض على الابيض كيجيو زوينين وهشاش. حيت هذاك الابيض ملي كان غادي نستعملوه هو الاخير غادي يهشش لينا البانكيك، غيردهم رطبين. تما يبان لكم هنايا ضفت معلقه كبيره ديال دابا غادي نضيف جوج ديال الابيض البيض اللي فرقناه مع الصفر،
وساهلين. الطريقه ديال التحضير ديالهم البنات راه ساهلين ودغيا دغيا كيوجدوا. حتى الا بغيتو تستغلوا الوقت ما بغيتوش تخلطوا بالفوي، ديروا كلشي في مولينكس، واخر حاجه ضيفوا بيض البيض. انا بغيت نخدم هنا بالتدريج باش تشوفوا بالضبط. ماشي كلشي عنده مولينكس. شتي هذا هو القوام ديالو. دابا غادي نضيف خماره ونص ديال 8 غرام. الخميره هي اخر حاجه نضيفوها. نزيدو نص ديال هذه، تقريبا واحد 11 غرام بحال هكذاك. صافي غادي نخليهم يرتاحوا واحد 10 دقائق حتى ل 20 دقيقه، وديك الساعه غادي نتلاقاو فاش نبغيو نطيبوهم. هي بعد ما دازت تقريبا واحد ربع ساعه ملي كيرتاح. هي راه يمكن لكم تخليوها حتى ليله كامله سبات في الثلاجه وعاد تستعملوها، راه كتبقى مزيانه وكتجي احسن. العجينه كترتاح على خاطرها. صافي حنا غنديرو هذا بالطيب. المقله راني شعلت عليها على الهافيه مهيله. صافي غير يبداو يبانوا لينا هاد الفقاعات هادو ونقلبوها. هي كتجي محمره من هنايا. هي كتحمر حتى من الجهه الاخرى. ندير معكم وحده اخرى باش تشوفوا. صافي دابا قلبتها. صافي هي اون فوا كنشوفوا الفقاعات بداو كنعرفوا بان راه لتحت تحمر، وديك الساعه كنقلبوها. ما نقلبوهاش والفقاعات باقي على الدرهم ما غاديش تقلب لينا والعجينه غادي تسيح. صافي انا غادي نستمر حتى نكمل العجين اللي عندي.
نتمنى الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش ما تخليو التعليقات ديالكم ولايكات، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه جديده دائما. ويمكن لكم تزينوهم باش ما بغيتو. انا هنا زينتهم بسكر كلاصي، وهنا زينتهم بالشكلاط وبرقائق اللوز. الشكلاط اللي درت شكلاط عادي قبال، معاه معلقه كبيره ديال القشده طريه وشويه ديال الزبده. وهنا الكونفيتور يمكن لكم تكتفيو بهم عاديين، ما تزينوهم بحتى شي حاجه، حتى هما راه كيجيو زوينين.